المهم هو إصلاح برامج الدعم وليس إلغاؤها. ما هي أهمية سياسات الدعم ولماذا الدعم؟ برامج الدعم في معظم الدول العربية غير النفطية هي سمة كانت من أنظمتها الاقتصادية والاجتماعية. على مدار العقود الماضية كانت هذه الدول تضع في موازناتها أموال تقدر بحوالي 20% من موازنة، أو ما يقارب بالمتوسط 5 إلى 6% من الناتج المحلي لدعم سلع أساسية، وسواء كانت غذائية أو طاقة أو تعليم مجاني أو رعاية صحية. وهذا كان ضروري وله قيمة اقتصادية ومنافع اقتصادية واجتماعية كبيرة، لأنه كان يساعد الفقراء على أنه يساعدهم على تحمل الأعباء المعيشية، وخصوصا أن أجورهم ودخولهم متدنية أصلا، ومعظم العاملين بأجر في هذه الدول، وأنه في ارتفاعات في الأسعار خارج إرادتهم كانت، وبالتالي يعني هذا الدعم كان يوفر لهم حياة كريمة، إضافة لأنه كان يساعد المنتجين والمستهلكين ويساعد الاقتصاد بشكل عام على أنه يزيد تنافسيته أمام السلع المستوردة. ما هي آليات تمويل الدعم؟ هناك لا شك أبداً أن هناك في منافع اقتصادية واجتماعية للدعم، لكن الكلفة بالمقابل كانت كلفة مالية، ودائما كان يطرح السؤال ماذا عن الكلفة المالية اللي بتحملها إما الدولة وخزينة الدولة لدعم برامج دعم السلع الغذائية الأساسية. ولهذا السبب دخل صندوق النقد الدولي من هذا المدخل وضغط على الحكومات العربية بأنه تلغي وتقلص هذا الدعم تدريجيا حتى تنتهي منه إلى الأبد، بحجة بأنه هذا غير مكلف، أنه هذا مكلف تماما كبير بشكل كبير، وأنه بيولد عجز في الموازنات، وبالتالي العجز بيتحول لدين عام، وهذا الدين بده خدمة، وصندوق النقد الدولي لا يستطيع الاستمرار في إقراض هذه الحكومات اللي عندها عجز نتيجة للدعم. فكان دائما جزء من الإصلاحات اللي بيطالب فيها صندوق النقد الدولي هي رفع الدعم، وكأنه بيقول لازم نخفض الإنفاق على هذا البند في الموازنات. لكن دائما السؤال كان يقال بأنه ماذا عن المنافع اللي بدها تذهب مع إلغاء الدعم؟ يعني يصير ما يسمى المفاضلة، هل الكلفة المالية نتيجة إلغاء الدعم هي تساوي أو تكبر أو تكون أكثر من ما يسمى المنافع الاقتصادية والاجتماعية؟ الجواب لا، لأنه مع الدعم كانت الحالة الاقتصادية للمواطنين استمرت على حاله، والموازنة كانت فيها عجز، وكان في بطالة وفقر، كان في لا عدالة. ولما التغى الدعم تدريجيا في آخر كم من سنة كمان لم يتحسن الحال، وبالتالي لا صارت موازنات عندها فوائد، ولا صار في تحسن بطالة، ولا تحسن في فقر، والناس بالعكس يعني بطلت قادرة على أنها تأمن حاجاتها الأساسية، بالعكس دخلت فئات وأسر كثيرة إلى دائرة الفقر. وبالتالي يعني بصير السؤال هون إذا لماذا إلغاء الدعم؟ الحجة بأنه كمان أنه البرنامج أو المنهج اللي كان قائم في معظم هذه الدول العربية كان ينطوي على هدر، ينطوي على سوء استخدام، ينطوي على سوء استغلال الدعم، ينطوي على أنه مرات كثير يا أغنياء بيستفيدوا منه زي الفقراء. فالحل هو ليس بإلغاء البرنامج نفسه، الحل بتحسين وإصلاح تطبيقه، وذلك المبدأ يجب أن يرد دائما ويكون في ذهن السياسيين واللي بيديروا البلد. لكن بصير السؤال أنه كيف نطبق البرنامج الدعم بحيث يصل لمستهدفيه إلى المستهدفين منه والفقراء والمحتاجين أصلا، يعني هذا هو الأساس. ما هي البدائل عن سياسات الدعم؟ البدائل عن البرنامج القائم هو تأمين حماية اجتماعية وتنضج الظروف والشروط التشريعية والمؤسساتية اللي بتأمن حماية ضد البطالة، ضد الشيخوخة، التأمين الصحي اللي بتعطي للفقراء ما يسمى مخصصات إعانات ومعاشات نقدية. عندها ممكن تفكر بأنك تلغي الدعم تدريجيا، وبالمقابل مش على كل السلع، كمان لازم تفكر بأنك تتميز بعض السلع، تميزها وتفضلها وتبقى عليها الدعم. السلع الأساسية تنتقي 20 سلعة أساسية أو خدمة أساسية وتبقي عليها الدعم، بس الدعم يروح للفقراء إما من خلال إعانات نقدية مباشرة بناء على قاعدة بيانات الوزارات الشؤون الاجتماعية، أو من خلال مسح للفقراء، وتحدد قيمة الدعم النقدي بدك توفره مشان هذه السلع، وتشوف سلة المستهلك وقديش هذه السلع بتشكل سلة المستهلك، وتحدد نسبة وتناسب من قديش الدولة بدها تتحمل لدعم هذه السلة. ولذلك أنا أعتقد في مناهج إحنا مع الإصلاح البرامج الدعم، لكن ليس مع إلغائها أبدا، لأنها تمس بحاجات الفقراء والأسر الفقيرة والنساء التي تعيل أسر أيضا، وبالتالي يعني إحنا مع الإصلاح لكن مش مع الإلغاء.
للتوسع أكثر والتعرف أكثر على واقع الدعم المقدم للمواطنين في عدد من الدول العربية، يمكنكم الاطلاع على ورقة بحثية للدكتور نصر عبد الكريم بعنوان دعم السلع الأساسية في المنطقة العربية على موقع الشبكة ANND.org.